سلام من جديد. اضطراب الشخصية الحدية. قلنا أن الشخصية الحدية تتواجد بين الذهان والعصاب. تركيبات الشخصية تطرقت لهم في البودكاست السابق. اضطراب الشخصية الحدية يبدأ يظهر في مرحلة المراهقة. اضطراب الشخصية الحدية الحالة تقدر تتدهور كما تقدر تتحسن بالتقدم في العمر. من بين الأعراض نتاع الشخصية الحدية تاع هذا الاضطراب الأعراض التالية على حسب توجور لو DSM-5، يعني الكتاب أو الموسوعة اللي يستعملوها الأطباء المختصين في علم النفس والأعصاب يستعملوها في التشخيص. دونك من بين هذه الأعراض الخوف من الوحدة والهجر، هو خوف غير طبيعي غير عادي عند الأشخاص هادو، ونشوفوه هذا الخوف تاعهم نشوفوه حتى في تصرفاتهم. يعني هما أشخاص يعملوا أي حاجة لتجنب الهجران وتجنب الفراق. الناس عندهم اضطراب في العلاقات العاطفية، هما ناس اللي يجوا يشوفوك راحين يعظموا شخص ما في اللحظة اللي من بعدها رايحين يحاولوا يقنعوك بسلبية أو بقساوة نفس الشخص، وهذا الشيء راح يخليهم يروحوا من علاقة الأخرى. الناس اللي عندهم اضطراب الشخصية الحدية عندهم اضطراب في نظرتهم لذاتهم، عندهم اضطراب في تقديرهم وثقتهم في أنفسهم، عندهم في الأغلب وهذه النظرة تاعهم ما عندها حتى علاقة مع الواقع. تلقى هو إنسان لبس بيه وإنسان يعني عنده محاسن كتيرة وكل شيء، ولكن au fond de lui يحس بأنه إنسان سيء جدا، إنسان عديم القيمة، إنسان ما يستاهلش الوجود في الدنيا هذه. يعني كاين فرق بين نظرتهم للأشياء وبين الواقع. لهذا نقولوا أنهم حدوديين بين الذهان اللي هو انسلاخ كلي من الواقع وبين العصاب اللي هو انسلاخ جزئي من الواقع. c'est des gens يعني qui s'insèrent plus ou moins socialement، يعني يعيشوا في المجتمع وما يبانش عليهم أعراض يعني هاي ديك تاع اللي تخلينا نقولوا الانسان هذا عنده مرض عقلي ولازم له علاج ولازم له، ولو انه في بعض الحالات يوصلوا للاكستريم ويوصلوا خاصه انهم يلعبوا مع الحدود، يلعبوا مع الخطر بكثرة. يقدر يكون تاني عندهم نوبات هلع، نوبات رهاب تخليهم مرات يفقدوا الصلة مع الواقع. الشخصية الحدية تعرفها أكثر بتصرفاتها الطائشة والمندفعة، قمار، مخدرات، سياقة مجنونة، إدمان على الجنس من غير عازل، جنس بصفة ميكانيكية اللي ما تجي منه ولا حتى لذة، التعرض للخطر، الإسراف المبالغ فيه بما يخص النقود، الحفلات تاع السهر والمجون، الاستقالة المباغتة من وظيفة جيدة أو إنهاء علاقة عاطفية كانت جيدة، يلجؤوا للعنف الجسدي، يحوسوا على لو كونفلي، على النزاع، او يحوسوا على العنف الجسدي، يميلوا كذلك لسلوكيات
سلوكيات انتحارية، يحبوا يأذوا أنفسهم وفي الأغلب خوفا من الفراق. هما ناس كيف يحسوا في علاقة أنهم رايح يتخلاو عنهم يبادروا هما بالانفصال في هذه العلاقة وينفصلوا بطريقة عنيفة جدا، كل تصرفاتهم تكون عنيفة جدا. يقول تاني أنهم عندهم تقلبات مزاجية عنيفة، هو انفجار، غضب شديد، يفقدوا الأعصاب، يكون إنسان كال ما تنتظرش خلاص أنه ينفجر أو يقوم بتحطيم الأشياء، بضرب الجدار اللي أمامه أو الطاولة، رمي كرسي، يعني انفجار، كيف نقول انفجار. كذلك العواطف نتاعهم يا سعادة كبيرة وشديدة جدا يا غضب شديد جدا، أو القلق تاني، قلق أو الإحساس بالعار. هما ناس نتفكر أول ما بديت ندرس على اضطراب الشخصية الحدية في بداية 2000، أول سيمبتوم، أول عرض هو نتفكر إلى يومنا هذا الشعور بالفراغ. نتفكر عرض ما فهمتوش كومبليتمون، الشعور بالفراغ على حسب الأستاذة اللي كانت متخصصة في هذا المجال، هو يحسوا كأنهم فارغين من الداخل، فارغين، كأنهم ترانسبارون، كأنهم شفافين، كأنهم فارغين لازمت لهم الآخر، عندهم تعلق مرضي تانية. نحكي لكم على نظرية التعلق مرة أخرى إذا تحبوا، إذا يفيدكم الموضوع قولوا لي. دونك عندهم عرض آخر ما عرفتش نترجمه، هو واحد القلق، كأنه قلق يسبح هكا في اللاشعور، سي اون انغواس فلوتونت. هذه تاني ولا عرض من أعراض الاضطراب تاع الشخصية الحدية. الأسباب نتاع اضطراب الشخصية الحدية كاين يقول وراثية، جينية، دماغية، عصبية، كاين يقول طفولة ضاغطة جدا. الشيء اللي يرجع بكثرة في الدراسات وفي الأبحاث أنهم تعرضوا لصدمات ولتعنيف في الطفولة. الشخصية الحدية شخصية حنينة جدا، شخصية أمبات، سافدير متقمصة للعاطفة تاع الآخرين. هي شخصية راح تتشكل على حسب الإنسان أو على حسب الوضعية اللي راها، الموقف اللي عايشته، باش هذا كامل باش ما يحدثش فراق فوالا أو انفصال. للأسف نسبة كبيرة من الشخصيات الحدية تكون فريسة للنرجسيين، وبيان سور من الاضطرابات اللي تكون عند الشخصية اللي تنتج عن الشخصية هذه القلق، الإدمان، اضطرابات الأكل، اضطراب ثنائي القطب. وماذا بينا في البودكاست الجاي نحكي على العلاقة الوطيدة اللي كاينة بين النرجسي والشخصية الحدية. نقول لكم كانت معاكم نرجس من بسيكاست 369. إلى الملتقى، سلام.